وجل في هذا اليوم أن هيأ لنا هذه الفرصة لزيارة هذه الجامعة العريقة. ابتدأنا فيها بترحيب حار من فضيلة الشيخ شميم وعناية بفضيلة الدكتور عبد الغني، وجزاهم الله عنا خير الجزاء. وها نحن في جامعة الصديقة رضي الله عنها وأرضاها بطالبات بإذن الله إنهن سلكنا هذا المسلك العظيم في طلب العلم. فالعلم ورثة الأنبياء، وأن الأنبياء لم يورثوا دينار ولا درهما، وأنتم على ثغر عظيم، أنتم والله على ثغر عظيم، مأجورات من خروجكم للبيت حتى جلوسكن في قاعات المدارس، احتسبتن الأجر، ابتغيتن ما عند الله عز وجل برفع الجهل أولا عن أنفسكم وثم عن المجتمع الذي تخالطنا وتجلسن معه. فهذه نعمة من الله عز وجل أن اختاركم الله في هذا العلم وفي طلب العلم، فاحمدوا الله عز وجل وكونوا على خير، وأنتم على خير عظيم. كونوا قدوة صالحة لأخواتكن في الدعوة وفي العلم. ولا شك أن هذه الأمور تترتب عليها أمور مسبقة، أولها أن تحرص المسلمة على الإكثار من الدعاء على أن يعينها الله عز وجل على طلب العلم. ثانيا أن تبدأ بالقرآن الكريم، إن لم تستطع حفظه فتبدأ بالمفصل حتى تقيم صلاتها وتحرص على الفاتحة وتعلم الفاتحة. كذلك تبدأ بالأحاديث، وكذلك تبدأ في الاعتقاد لترفع الجهل عن نفسها وعن مجتمعها. فالكلام له شجون، فالوقت ضيق لنا، وأنتن ولله الحمد مما رأيت ومررنا على الفصول أمامكن معلمين وأساتذة من خيرة ما تخرجوا في هذه، ما في جامعة سراج العلوم أو في الجامعات السعودية، من خيرة المعلمين ولله الحمد. وكذلك أخواتي المعلمات كذلك هن على ثغر عظيم، فتحتسب الأجر في تعليمها، تحتسب الأجر في وقتها، تعلم الصغيرة والكبيرة لترفع الجهل. فهذا الذي يبقى لها، هذا الذي يبقى لها الأثر، وهذا العلم، وهذا الذي تورثه للمجتمع. فكم واحد تعلم، فكم واحدة تعلمت بسبب معلم ربما مضى عليه مئات السنين وهو متوفى، فلا زال الأجر ثابت لهذا الذي علم العلم. والأكبر من ذلك من أنشأ هذه الجامعة، من أنشأ هذه الجامعة لله الحمد احتسب الأجر في ذلك، وبعده جامعة أخذت مكانها، وكل ذلك يصب له من الحسنات والله به عليم. فأنتم كذلك في نشر العلم. نشر العلم من أهم المهمات، نشر العلم هو الذي يبقى، ترفع الجهل عن نفسها وعن أخواتها. نسأل الله عز وجل أن يوفقكن لما في خير، وأن يعينكن ويسددكن وأن يلهمكن العلم النافع والعمل الصالح، وأن يستركن دنيا وآخرة، وأن يجعلكن قدوة لخواتكن. والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. والكلام والله ذو شجون، لكن الوقت ضيق، فاعذرنا الأخوات في هذه الكلمة المختصرة. إن شاء الله تجد عند غيرنا من النصائح والعلم الأفضل
الأخير من ذلك. بهذه المناسبة مررت قبل قليل على الجامعة، أخذنا جولة وختمنا زيارتنا في المعرض في الدور الثاني من أنشطة طالبات هذه الجامعة. فأنا من هذا المكان أعلن جائزة أراها بسيطة، شيئا يعني نشارك فيه قليل، لأفضل 3 تصاميم لشعار المملكة وكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. فجاء بهذه المناسبة كما قلت هناك جائزة، بل 3 جوائز. الجائزة الأولى مقدار الجوائز تحدد الجامعات الترتيب، لكن مقدار الجوائز 30,000 روبية مقدمة من الملحقية الدينية في دولة الهند. ولا شك أن ذلك ليس اجتهادا منا، بل هو من توجيهات القيادة الرشيدة ممثلة بوزارة الشؤون الإسلامية على رأسهم الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ، في دعم المسلمين والوقوف معهم والتماس احتياجاتهم. فهذا شيء بسيط، وبإذن الله نعد الجامعة نناقش معها سواء قسم البنين أو البنات بما نستطيع. فهذه جامعتنا وإخواننا وأخواتنا، وهذا أقل ما نقدمه في هذا المجال. وجزاكم الله خيرا على هذا الترتيب والحضور، وأشكر الأخوات على حسن الاستماع وكذلك المقدمات وكذلك المعلمات. والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على